ما تخشوش ريوسكم وسط الشبهات وتقولوا مال الشبهات كيتلاحوا علينا. اش كنقولوا حنا المغاربة؟ حنا العروبية ديالنا واش كيقولوا؟ كيقول لك اللي دار راسو في النخاله تينقبوا الدجاج. انت خشيتي راسك في الشبهات وكتقول مال الشبهات كيجروني، عاوتاني لا. راه من الناس من اذا سأل، من الصالحين من اذا سالته قد كثرت الفتن اين المخرج؟ يقول لك واين الفتن؟ كيقول لك انا ما بانوا لي فتن. انت فين عاد؟ كيقول لهم انا ودي الحمد لله خدمتي، تندخل تنبقى مغيز فيها حتى كنسالي، تنجي تندخل تنصلي مع المؤمنين، تنمشي لداري. قنوات ديال الصرف الصحي ما كنتفرج فيها، كنتفرج في القنوات المزيانه، كنفتح القران ديالي. كتقول لي ما داكشي كتشوفو حتى ما بانش ليا. وانت هاز قلوعك وغادي نهار السبت في العشية هبط القهوة في الكورنيش ومقابل مع شارع شوفوني، جالس كتحرد في ال col ديال قميجتك، ها اللي غادي ها اللي جاي ها اللي غادي ها اللي جاي، وكتجي وكتقول لي كثر المسخ. راه ماشي كثر المسخ، راه انت الله يرد بك، انت كمشيتي كتقلب عليه. تفهمنا؟ فالانسان لا بعد، اجتنب مواطن الفتن، سواء فتن الشبهات سواء فتن الشهوات. وهذا قد يعاني منه بعض الشباب. كتلقاه مثلا اليومات الاولى مثلا كان باقي مسكين كيصوب المسامر الى اخره والصناعة التقليدية، ملي كي يبغي يتوب الى الله كيجي كيبدا يصلي، ولكن باقي كيرجع للمرقد. الشريف اليامات الاولى ديال التوبة ديالك الى الله، frein à main، قطع الكابليات، هرس ال puce ديال التليفون، ما دير لا واتساب ولا يحزنون. هادشي داك سامسونج 150 درهم ولا نوكيا ديال 150 درهم، نوكيا pile، كتقولوا نوكيا pile. الو قطع message réveil باش تفيق الصباح للفجر، صافي صافي صافي، ويعيطوا لك كاع ويدبروا على النمرة، وغادي يلقاو النمرة وغادي يعاود يعيطوا لك. وشحال هذيك كنتي انت كيقول لك خويا بغيتي تكمي ولا شي حاجة، جطي جطك، انا نبقاو نصرفوا عليك. نهار غتبغي تتوب غيقول لك اجي زاهيه وكل شيء على حسابنا، كل شيء على حسابنا، من تل ما تضرب لا ونمشيو ونجيبوك، والله تيجيو لك يجيبوك بالله. الا سيدي نقطع الكابليات، ما تقولش انا غادي نمشي نجلس معاهم وما واخا يديروا داك الشيء انا غنبقى ناكل في ال pistache والزيتون كحل. ما كاين لا زيتون كحل ولا يحزنون، غتذوق ديك الملوحه غتبغي تبردها واخا الناس ساكتين وما كاينش الماء، وانا بدينا في المشاكل. صلوا، قلت لكم ملي تشوفوني سخن صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. قطع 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 قطع، وما يجيكش شيطانك من ديك الشبهة يقول لك وانت كنتي معاهم وانت ملي عتقتي راسك بغيتيهم هما يبقاو زعما في الخطا، ما تمشيش حتى هما تعاونهم، تمشي تعاونهم ولكن ماشي دابا، ماشي دابا، تا تثبت رجيلاتك شي شوية يرحم والديك. اما دابا انت راه باقي غير واحد العويد رقيق يصوتوا عليك بالجهد والله تتقرد. وملي الانسان تيعاود يرجع للحالة اللي كان عليها تيرجع جهد من داكشي اللي كان من قبل. الا كان كيشرب بالكاس غيبدا يشرب بالطوارو. فردوا البال. ملي نهرب الحمد لله يهزني سيدي ربي، حيت ديك ملي كتجي تذوق الحلاوة الصلاة راه ما جيتيش، والله ما جيتي، راه الله هو اللي جابك. كأن ربي يقول لك في عتاب المحب لحبيبه: ألا تأتي لتذوق حلاوة عبادتنا؟ ألا ترى الفرق بين طراوة العبادة ونجاسة المعصية؟ واش ما كي كتجيك ديك خذ معايا غير البكيه من خشية الله، وملي كتطلع لك الطلعة ديال المعجون وكتجلس تبكي في القناة ديال الدرب، ياك الدموع دموع مالحين مالحين، ولكن البكاء من خشية الله والله لا يعدله بكاء. علاش؟ حيت البكاء من خشية الله كيغسل هذاك الوسخ فيعقب ذلك في القلب فرحا. أما البكاء لغير خشية الله كيف ما بغى يكون نوعه إنما يسقي تلك المعاصي فينبتها في القلب، فلا يعقب في القلب إلا حسرة وندامة. وياك شد بعد الخط، قاد شغلك، تبت فيه مزيان، ومرة مرة شوية ديال الكونديز، شباب السلام عليكم بخير، واجي جلس معنا، لا ما مساليش الله يبارك ما كاينش. والناس متولي دافع كبير، ماشي دافع كبير، انا غادي للعبادة سالينا. عندكم ما حسن، انا غادي عند سيدي ربي عاطيني بكل خطوة درجه وتمحو خطيئة، عندكم ما حسن. انا داخل عند سيدي ربي غنقرا القران، كل حرف من القران حسنه والحسنة بعشر امثالها، عندكم ما حسن. انا داخل غنلقى واحد، غالبا غنلقى واحد كيبيع الريحة عند الباب، الا ما شريتش من عنده غادي يريحني وغنخرج معطل. انتم غنجي عندكم كله خنز، عندكم ما احسن. غادي نمشي هنا غنلقى خوتي والمؤمنين وما نحسبهم ان شاء الله من الصالحين، غيذكروني بالله، غنقرا معاهم القران، غنناقشوا شي حوايج. ملي غنبغي نجبد شي واحد الاخر غيقول لي فلان راه غيبه هذه على الشيطان، وحنا يلاه كنا كنجمعوا في الحسنات غادي نلوحوها. غنجي عندكم انتم كان غير تخسر الهضرة ومن الصمت لتحت والمعيور والسبان والغيبة والنميمة والقذف، عندكم ما احسن. وما نضعافش، هما اللي خصهم يحشموا، راه هما اللي في المعصية ماشي انا. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. انا ما نحشمش وانا غادي نصلي، هو اللي يحشم اللي غادي يمشي للقهوة باش يكمل كارو. انا ما نحشمش حيت غادي مع الزوجة ديالي والزوجة ديالي محجبة، هو اللي يحشم خارج مع وحده في علاقة غير شرعية، هو اللي يحشم ماشي انا اللي نحشم. وياك تعطي الدنية في دينك وغادي مسحلت عندك ولا الدرنا يشوفوني بداو يشدوا فيا، بداو كيقول لي الفقيه بديتي كتصلي الى اخره، فقيه وكنصلي، وانت شنو زعما رضي الله عنك. تثبتوا في هذه المسائل هذه، قلبك يعمر بالعزة وانت في طاعة الله عز وجل، حيث انت جيتي للبلاصه اللي الله سبحانه وتعالى احب ان يراك فيها. فهمنا؟ donc هذا الباب هذا لابد من ضبطه. لعلنا ان شاء الله تعالى نتوقف، الله يجعل شي بركة. شحال شديناكم؟ واه ما قلت لكم غادي نقرقبوها، درت معكم ال rappel اللي ليها ليها نفضيو حنا كاع، غير ما تلقبتوش تلقاو لينا، ما توصلوش عندنا الجدارميه تقول لهم اللي بان لكم جاب الله اليوم جيت في طوموبيلتي، ما كنت جيت في طوموبيلتي تعطيهم ال matricule يقول لهم بان لكم دايز من حدا المطار، ما يضربش بجهة الدروه من تما صيفطوا سميتو. طيب الله يجازيكم بخير، سامحونا عطلناكم ماشي شوية، عطلناكم بزاف، لكن حسبنا ان هذه فرص ربما ما تتكررش باش نعاود نتلاقاو بكم، ونسال الله عز وجل ان يتقبل منا ومنكم، ونسال الله ان